يا الله لمن حمده. صدق الله العظيم، صدق الله العظيم، ومن أصدق من الله قيلا. صدق الله العظيم، ومن أصدق من الله حديثا. اللهم لك الحمد بالإسلام، ولك الحمد بالقرآن، ولك الحمد أن بلغتنا ختام رمضان. اللهم لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. اللهم لك الحمد عدد خلقك ورضا نفسك وزنة عرشك ومداد كلماتك. اللهم ربنا لك الحمد ملء السماوات والأرض وملء ما شئت من شيء بعد. أهل الثناء والمجد، أحق ما قال العبد، وكلنا لك عبد. فأنت أهل أن تحمد، وأهل أن تعبد، وأنت على كل شيء قدير. اللهم لك الحمد كله، ولك الشكر كله، وإليك يرجع الأمر كله، علانيته وسره. سبحان مجري السحاب، سبحان منزل الكتاب، سبحان من يقبل توبة من تاب، سبحان الغفور الرحيم وشديد العقاب. اللهم لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا، ولك الحمد على كل حال. اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا سوء وشر ما قضيت. فإنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يعز من عاديت ولا يذل من واليت. تباركت ربنا وتعاليت. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقوتنا أبدا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا إلى النار مصيرنا، واجعل الجنة هي دارنا برحمتك يا رب العالمين. إلهنا من نقصد وأنت المقصود، ومن نرجو وأنت الرب المعبود، ومن نطلب وأنت صاحب الكرم والجود. اللهم إنا عبيدك بنو عبيدك بنو إمائك، نواصينا بيدك، عدل فينا قضاؤك، ماض فينا حكمك. نسألك اللهم بكل اسم هو لك سميت به نفسك، أو أنزلته في كتابك، أو علمته أحدا من خلقك، أن تجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا وشفاء أسقامنا. اللهم ألبسنا به الحلل وسنا به الظلل.
الحق في الغضب والرضا، ونسألك القصد في الفقر والغنى، ونسألك نعيما لا ينفد وقرة عين لا تنقطع، ونسألك الرضا بعد القضاء، ونسألك برد العيش بعد الموت، ونسألك لذة النظر إلى وجهك الكريم بغير ضراء مضرة ولا فتنة مضلة. اللهم أعنا ولا تعن علينا، وأعطنا ولا تحرمنا، وزدنا ولا تنقصنا، وآزمنا ولا تؤثر علينا، وتجاوز عنا. اللهم لا تحرمنا خير ما عندك بسوء ما عندنا. اللهم إنا نسألك عيشة هدية، وميتة سوية، ومردا غير مخزي ولا فاضح. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا. اللهم إنا نعوذ بك من زوال نعمتك، وتحول عافيتك، وفجاءة نقمتك، وجميع سخطك. اللهم طهر قلوبنا من النفاق، وأعمالنا من الرياء، وألسنتنا من الكذب، وأعيننا من الخيانة، فإنك تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. اللهم إنا نسألك فعل الخيرات، وترك المنكرات، وحب المساكين، وإذا أردت بعبادك فتنة فقبضنا إليك غير مفتونين. اللهم اغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا، وما أسررنا وما أعلنا، وما أنت أعلم به منا. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب القبر، وفتنة المسيح الدجال، وفتنة المحيا والممات، ونعوذ بك من شر فتنة الغنى وشر فتنة الفقر. اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله، ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله، ما علمنا منه وما لم نعلم. اللهم اجعل القرآن العظيم لقلوبنا ضياء، ولأبصارنا جلاء، وفي القبر آنسا، وفي القبر مؤنسا، وعلى الصراط مثبتا، وإلى الجنة سائقا، وعن النار مخلصا. اللهم تقبل توبتنا، وارسل حوبتنا، واسلل سخيمة قلوبنا، واستجب دعواتنا. اللهم اجعل آخر أعمالنا خواتمها، وخير أعمالنا آخرها، وخير أيامنا يوم نلقاك. اللهم إنا نسألك حبك، وحب نبيك، وحب من يحبك، وحب كل عمل يقربنا إلى حبك. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. سبحان ذي العزة والجبروت، سبحان ذي العزة والجبروت، سبحان سامع الصوت، سبحان سابق الفوت، سبحان كاسر العظام لحما بعد الموت، سبحان الحليم الذي لا يعجل، سبحان الكريم الذي لا يبخل. يا سامع كل نجوى، يا منتهى كل شكوى، يا كاشف الضر والبلوى، يا رحمن الدنيا والآخرة ورحيمهما، ارحمنا رحمة تغنينا بها عن رحمة من سواك. إلهنا وخالقنا ورازقنا وموجدنا، اللهم زلت بنا الأقدام، اللهم زلت بنا عن سبيلك الأقدام، وخاضت بنا في لجج المعاصي والآثام.
الغني ونحن الفقراء، أنت العزيز ونحن الأذلاء، أنت القوي ونحن الضعفاء، بحبلك اعتصمنا وبرحمتك طمعنا، لا حول لنا ولا قوة إلا بك، يا حليما على من عصى، يا مجيبا لمن دعا. إلهنا اجتمعنا في ليلتنا هذه فمنا السابقون ومنا المقصرون، اجتمعنا لنرجوك ونسألك سؤال من كثر الذنوب وقلت حيلته وتقطعت أسبابه وضاقت بذنوبه أرضه وسماؤه، فأتيناك يا مولانا ويا خالقنا ويا رازقنا، أتيناك مقبلين نادمين راجين مسترحمين بذنوبنا معترفين، يسلكنا الندم والحسرة وتدفعنا آيات التوبة والإنابة. نزلنا بساحة مغفرتك، نزلنا بساحة مغفرتك، نزلنا بساحة مغفرتك فاعف عنا. اللهم إنا نزلنا بساحتك فاعف عنا، اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. وتول أمرنا واجبر كسرنا وأحسن ختامنا وأجرنا من النار، وأجرنا من النار، اللهم أجرنا من النار، اللهم أجر آباءنا وأمهاتنا من النار، وأجر زوجاتنا من النار، وأجر أولادنا من النار، وأجر من علمنا من النار، وأجر من له حق علينا من النار، وأجر جميع المسلمين من النار برحمتك يا عزيز يا غفار. لا إله إلا الله أصدق من كل شيء، لا إله إلا الله ليس قبله ولا بعده شيء، لا إله إلا الله ليس معه شيء، لا إله إلا الله ليس كمثله شيء، لا إله إلا الله الباقي بعد فناء كل شيء، لا إله إلا الله في قلوبنا، لا إله إلا الله عند موتنا، لا إله إلا الله في سكراتنا، لا إله إلا الله في قبورنا، لا إله إلا الله في حشرنا، لا إله إلا الله رجاؤنا، لا إله إلا الله شفاؤنا، لا إله إلا الله إسلامنا وسلامنا وديننا، لا إله إلا الله في المحيا والممات، لا إله إلا الله في العمد والهفوات، لا إله إلا الله في جميع اللحظات. إلهنا وخالقنا ورازقنا، لقد حضرنا ختم كتابك وأنخنا مطايانا بكرامك وتمسحنا بعتابك، فلا تطردنا عن جنابك، فلا تطردنا يا مولانا عن جنابك، فإنه إن طردتنا فلا حول لنا ولا قوة إلا بك. اللهم اهد أبناءنا، اللهم نور بصيرتهم واشرح صدورهم واحلل عقدة من لسانهم، اللهم اجعلهم راضين مرضين، اللهم احفظهم من منكرات الأهواء والأقوال والأفعال، اللهم اجعل القرآن ربيع قلوبهم ونور صدورهم، اللهم احفظهم من شر شياطين الجن والإنس، اللهم حقق فيهم رجاءنا، اللهم لا تدع لنا في حضورنا هذا ذنبا إلا غفرته ولا هما
زوجاتنا اللهم بارك فيهم اللهم اشكر سعيهم وعطاءهم اللهم رضهم وارض عنهم اللهم استجب دعواتهم واقض حوائجهم واغفر لهم ولوالديهم يا رب العالمين اللهم اغفر لآبائنا وأمهاتنا اللهم اجزهم عنا خير الجزاء اللهم امح سالف أوزارهم اللهم ارحم ضعفهم وشيبتهم اللهم اكتب لهم الجنان واجعلهم في زمرة النبي العدنان اللهم وفق ولي أمرنا رئيس الدولة الشيخ محمد بن زايد ما تحبه وترضاه اللهم كن له وليا ونصيرا ومعينا وظهيرا اللهم وفقه لكل خير اللهم احفظه في حله وترحاله اللهم وفقه ونوابه ولي عهد الأمين ما تحبه وترضاه اللهم كن له وليا ونصيرا ومعينا وظهيرا اللهم أدم عليهم لباس الصحة والعافية اللهم ارحم الشيخ زايد والشيخ خليفة وشيوخ الإمارات الذين انتقلوا إلى رحمتك اللهم ارحم جميع شهداء الوطن الأخيار واسكنهم الجنة مع الأبرار برحمتك يا عزيز يا غفار اللهم اجعل بلدنا الإمارات بلد أمن وأمان وسلم وسلام اللهم اجعل بلدنا بلدا آمنا مطمئنا رخاء سخاء وسائر بلاد المسلمين اللهم اجعله كمقام إبراهيم ومن دخله كان آمنا اللهم اغفر لمن بنى لك هذا المسجد وزي به قصرا في الجنة اللهم بارك في صحته وعافيته اللهم احفظه في زوجه وأولاده وبارك في أسرته وأحفاده اللهم أدم عليهم الخيرات وانزل عليهم البركات اللهم احفظهم بما حفظت به كتابك واجعلهم في خدمة كتابك يا رب العالمين اللهم اغفر لوالديه وارحمهما اللهم اجزهم بالحسنات إحسانا بالسيئات عفوا وغفرانا اللهم بارك في مركزنا لتحفيظ القرآن اللهم بارك في الإدارة والمحفظين والمشرفين والمتعلمين اللهم اجزهم خيرا عن خدمة كتابك اللهم اجعل القرآن سائقهم إلى جناتك جنات النعيم اللهم ارفع لهم الدرجات وضاعف لهم به الحسنات بارك فيهم وفي أهليهم يا رب العالمين اللهم إنك تعلم ما في صدورنا وما ضاقت عنه كلماتنا اللهم يا فارق الحب والنوى أعط كل واحد منا ما نوى اللهم أعط كل حاضر منا ما نوى وفوق ما نوى فإن فضلك أعظم من سؤالنا اللهم ما قسمت في هذه الليالي المباركات من سعادة وسعة رزق وعافية اللهم فاجعل لنا منه أوفر الحظ والنصيب برحمتك لا بأعمالنا برحمتك لا بصيامنا برحمتك لا بقيامنا اللهم اغفر لجميع موتى المسلمين اللهم اغفر لهم وارحمهم ووسع مدخلهم وأكرم نزلهم واغسلهم بالماء والثلج والبرد اللهم ارحمنا إذا صرنا إلى ما صاروا إليه اللهم ارحمنا إذا صرنا إلى ما صاروا إليه اللهم ارحمنا إذا صرنا إلى ما صاروا إليه اللهم ارحمنا إذا غسلونا وارحمنا إذا كفنونا وارحمنا إذا وارانا التراب وتفرق الأهل والأحباب وتفرق الأهل والأصحاب لا ملجأ ولا منجا منك إلا إليك اللهم إنا نفر من أنفسنا إلى رحمتك اللهم إنا نعوذ بك من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا اللهم اهدنا لأحسن
بأحسن الأخلاق لا يهدي لأحسنها إلا أنت، واصرف عنا سيئها لا يصرف عن سيئها إلا أنت. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، واصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، واصلح لنا آخرتنا التي فيها معادنا. اللهم أعد علينا رمضان أعواما مديدة، اللهم أعد علينا رمضان أعواما عديدة وأزمنة مديدة، ونحن بخير وصحة وعافية. اللهم إنا نسألك العفو والعافية ودوام العافية وتمام العافية والشكر عن العافية. اللهم هذا الدعاء ومنك الإجابة، وهذا الجهد وعليك التكلان. اللهم إنك وعدتنا بالإجابة وقلت ادعوني أستجب لكم. اللهم فها قد دعوناك كما أمرتنا، فاستجب لنا كما وعدتنا برحمتك يا رب العالمين. صل اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.